إني أحمد الله الذي فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وأشهد أن لا إله إلا شهادة تدخل قائلها ظلا ظليلا، وأصلي وأسلم على من بعث إلى كافة الخلق هاديا ودليلا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وضيوفنا المبجلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن أقدم إلى حضراتكم النبيلة كلمة وجيزة حول موضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوم هم أهل الشرك والأوثان، وعقولهم تتخبط في ظلمات الغي والبغي والطغيان، وكان الناس في جاهلية جهلا وفي ضلالات عمياء، وكانت العقول مصدرها الأوهام والخرافات، ويطلب العون من الأصنام والأموات. فأنعم الله عليهم وبعث فيهم رسولا من أنفسهم ليخرجهم من ظلمات الجهل إلى نور الإسلام، حيث يقول الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. أيها الأعزة، جاء إليهم الهادي الحبيب الذي كان أعلم الناس وأورع الناس وأزهد الناس وأكرم الناس وأعدل الناس وأعف الناس. لم تمس يده يد امرأة لا يملك رقها أو عصمة نكاحها أو تكون ذات محرم منه. كان أسخى الناس لا يبيت عنده دينار ولا درهم، وإن فضل منه شيء ولم يجد من يعطيه له، وفجأه الليل لم يأوي إلى منزله حتى يبرأ منه إلى من يحتاج إليه. إخوتي في الله، كان عليه الصلاة والسلام يقبل على أصحابه بالمباسطة حتى يظن كل منهم أنه أعز عليه من جميع أصحابه. كان أشد الناس حياء لا يثبت بصره في وجه أحد. كان يجيب دعوة الحر والعبد ويقبل الهدية ولو أنها جرعة لبن. كان أشد الناس حياء، كان أشد الناس تواضعا، وأكثر الناس مسكنة من غير كبر. وكان أعف الناس، ما ثبت أنه ضرب بيده امرأة وخادما أو غيرهما إلا بحق الإسلام. أحبتي في الله، حينما نقلب أوراق كتب السيرة نجد أن لمولده آيات ودلائل تبشر بما سيكون لهذا المولود المبارك من شأن، وما سيحصل على يديه من خير وبركة. فترعرع هذا المولود الشريف متحليا بمكارم الأخلاق، متصفا بكل فضيلة، وبعيدا عن كل رذيلة، مع أنه شب في بيئة جاهلية، ولكن الله عز وجل حفظه من أقدار الجاهلية، وطهره من دنسها، وزكاه من أوساخها، فكان أفضل الناس مروءة، وأحسنهم خلقا، وأجملهم عشرة، كما وصفه ناعت حسان بن ثابت رضي الله عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وكان أكثرهم نهية وعقلا، حيث يقول الله تعالى: أولم يتفكروا ما لصاحبهم من جنة. وكان أكثرهم حياء، حيث يقول الله تعالى: إن ذلكم كان يؤذي النبي. وكان ألطف الكلام فيهم، حيث يقول الصحابي المشهور أنس بن مالك رضي الله عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف ولا لما صنعت ولا ألا صنعت. وكان أعف الناس،
أحبتي في الله، اتبعوا رسول ربكم المصطفى وانتهجوا مناهجه واسلكوا سننه وسبله واجعلوه قدوة صالحة وأسوة حسنة في كل مراحل حياتكم، واشكروا ربكم الذي من عليكم برسالته ونبوته. وأخيرا أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.